خوتي العزاز، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سمعوا معنا هذا المقطع هذا ونرجعوا نعقبوا عليه. اللي عندنا في المغرب اللي كتعلق بغلاء المواد، الخضروات ديالنا، المواد الاساسيه الاستهلاكيه. لا ماشي المواد الغذائيه وماشي المواد الاساسيه. راه قلت لك الزيت والسكر وداك الشيء راه يمكن لي مواد اساسيه دي دكتور. لا يمكن لي نلقى ظروف التخفيف، ماشي هما اللي كنهضر، انا كنهضر على مطيشه، ماشي مواد اساسيه. مطيشه رئيس الحكومه قال من دابا الاسابيع المقبله ان شاء الله غادي يطيح الثمن ديالها، يكون واحد التراجع، نتمناو. دابا خرج الناطق الرسمي بالحكومه تبارك الله ما شاء الله عليه، عطانا الحلول بعد الاجتماع. قال لك سيدي السبب ديال غلاء المطيشه هو البرد. دابا حنا عطانا ربي الثلج باش الفرشه المائيه ديالنا تعمر ويكون عندنا خزان مائي لسنوات. حنا المطيشه ترجع كدير 50 درهم الا عطانا ربي الثلج، الا الله تصرف وبغى يرحمنا بالثلج وعطانا البرد وعطانا الشتاء. اذا ما كاينش الخضره، ما كاينش، ما يمكنش نخدموا بهذا المنطقه هذا ديال البرد. المطيشه غلات، ما يمكنش نشتغلوا هكا في القرن 21، ما يمكنش نكملوا الشغل هكا. واحد جوج، شوف الجواب ديال الناطق الرسمي للحكومه، تيقول لك وان الثمن سيعود الى العادي في غضون اسابيع. الله، حنا مازال غنتحملوا هذا الشيء اسابيع؟ انا كنت انتظر يقول في غضون يومين او 3 ايام بعد تدخل الفعال للحكومه بعد القيام واخذ جميع التدابير اللازمه، منها تخفيض التصديرات، منها اعاده النظر في دفتر التحملات والاتفاقيات الدوليه اللي عندنا في هذا الوقت الراهن اللي عندنا البرد واللي عندنا قله المنتوج وعندنا لا نخرجوا ذاك الفريقويات اللي مخبعين بهم الخضره، نعبئوا. عقلتي فاش كنا في الجائحه وكانت ازمه عالميه ديال الكمامات، كان ديك الساعات وزير الصناعه والتجاره تيجري وتيجول في المدن المغربيه فين ما كاين شي مصانع ديال الثوب، اجتمع معهم وقال لهم الله يجازيكم بخير، غادي تحولوا للانتاج ديالكم الثوب اللي موالفين كتصاوبوا باش تصنعوا لي الكمامات. حتى واجهنا هذه الازمه ورجعنا كنصدروا من بعد ما فاض عندنا الكمامات في بلادنا، رجعنا كنصدروا الكمامات على برا، يعني كان عندنا فائض. اذا هادشي اللي خصو يدار اليوم في مطيشه، هادشي اللي خصو يدار في البطاطا. راه ماشي نقولوا البرد وفي غضون اسابيع، ما يمكنش. راه فين غتكحز هاد الناس؟ فين غترجع؟ فين غتصبر اسابيع؟ واحد، هضرنا على مطيشه. الحاجه الثانيه، هاد التدابير الملموسه، ولكن هل هي كافيه؟ هاد التدبير اللي اتخذ مثلا، حيدوا الاداء ديال واجبات الجمارك بالنسبه للاستيراد ديال الابقار الصالحه للذبح، وغادي يجيبوا 30,000 بقره مباشره للذبح. من يشعني هذا المشروع او هذا التدبير خفض الثمن ديال اللحوم، ونحيدوا عليهم حتى الضريبه القيمه المضافه، نحيدوها من هذه الابقار. مزيان. دابا هذا خصنا نديروا له تقييم، خصنا نشوفوا 30,000 بقره اللي دخلات، وخصنا نشوفوا السوق عمرت باللحم، وخصنا نشوفوا في الايام المقبله القريبه جدا ان اللحم رجع ل 65 درهم او ل 70 درهم. هذا تدبير ملموس ديال البقر، ولكن باش تجي عندي تقول لي مطيشه والتدبير غير كافي. هذا تدبير ملموس دقيق مباشر، المفروض تكون عنده نتائج ايجابيه، ولا زدنا دعمناه بتدابير اخرى. ولكن باش تقول لي مطيشه البرد، هذا جواب غير شافي. يعني غادي نبقاو نعانيو من مطيشه، الغلاء ديال المطيشه. وانا تنذكر بانه كان شحال من اسره كتشري نص كيلو د مطيشه ولا كيلو د مطيشه وكدير فيه 3 ديال البيضات، وكيكون الطاجين ديالها ب10 دراهم مقيوم بخبزو بكل شيلو. دابا مطيشه 10 دراهم ولا 240 ولا 260، وزيد عليها 3 ديال البيضات
100 ريال البيضه، عادية 150 سنتيم، 30 ريال البيضه. يعني راه ما يمكنش نكتفيو باننا يعني ينزل علينا هادشي. راه خص التدبير يكون استباقي ديال الحكومه. راه استباقي، راه الحكومه خصها تهضر على ما وراء رمضان، الحكومه خصها تهضر على الصيف، الحكومه خصها تهضر على البرد الجاي، الحكومه خصها تهضر على السنه المقبله. حنا مازال دابا رمضان مازال ما عندناش رؤيه. الا بقات الاثمنه هكا في رمضان، ايوا صافي زيد على الناس كيفاش يكونوا في رمضان نفسانيا، كيفاش يكونوا يعني قلت الشيء، تزيد على ذاك النفسي اللي كيعيشوا الانسان، زيد عليه قلت الشيء، وزيد عليه غلت الشيء. راه صعب جدا باش يكمل يتحمل هذا الشيء هذا. فالحكومه ما زالت مطالبه باخذ تدابير مستعجله، وراه وجههم رئيس الحكومه باش ينزلوا للميدان، ينزلوا الوزراء للميدان ويشوفوا الاثمنه. يا ريت يهبطوا يقربوا بالمواطنين. هذا النداء. شحال هادي حنا كنناديو عليهم، تنقول لهم خرجوا تواصلوا مع المواطنين، يشوفوكم في الشارع، يشوفوكم في المواقع الاجتماعيه، يشوفوكم في التلفزيونات، يشوفوكم في الاذاعات، يشوفوكم تتشرحوا، يشوفوكم كتحركوا، ماشي جالسين في المكاتب ديالكم وكديروا اجتماعات وتعطيونا ارقام اليوم لا تجدي. الارقام لا تجدي، خصنا الملموس. الارقام، انا نثق بك، انا افترض فيك ايها المسؤول حسن النيه الى حين اثبات العكس. بارقامك افترض فيك سوء النيه في حسن النيه، ولكن اعطيني هذه الارقام اشنو هو التنزيل ديالها في الواقع اليومي ديال المواطن. اعطيني، ما تقوليش في غضون اسابيع، ماشي غضون ساعات، ماشي غضون ايام، غضون اسابيع. غادي يتم الرجوع الى العادي بالنسبه للاثمنه. لا، ليس هذا هو كان التزام الحكومة في حملتكم الانتخابية ولا في برامجكم الحزبية. فلهذا يجب إعادة النظر في حكامتكم وفي طريقة التدخل، خاصة في الظروف اللي هي استثنائية، تخص تدخلات تكون استثنائية وهناك استعجال. فيا ريت تعطينا ودنيكم شي شوية وتقولوا نسمعوش كيقولوا هاد الناس. يمكن نسمعوا لهم واجي نجتمعوا ونشوفوا كيفاش ندوزوا شي شويه للملموس والواقع ونحركوا هذا الشيء هذا، ويحس بصح المواطن بان هناك تدخل سريع وهناك تدخل استعجالي. راه خص الاستعجال، خص ظروف استثنائيه، خص تدابير استثنائيه، خص ظروف استعجاليه، خص تدخل استعجالي. راه ما يمكنش حنا عندنا ظروف هكا استثنائيه ما عمرنا عرفنا هذا الغلاء ونمشي للحكومه بنفس الوتيره وبنفس الاشتغال. ما يمكنش تستمر الامور هكا. خص لازم يكون التناسبيه ما بين سلوك ورده فعل على الواقع باش يلمس المواطن. الحنكه ديال المسؤول يقولها هو مجرد ما شكا المواطن انا تدخلت بسرعه. راه خصنا نخدموا العقل ديالنا ونجلسوا نخمو ويشي بالراس ديالنا باش نخرجوا حلول. راه هادشي علاش نديروا المسؤول. راه ماشي نخلي داك الشيء كيدير فيا ما بغا، نخلي البرد يدير فيا ما بغا، ونخلي الثلج يدير فيا ما بغا، وندير والعناصر كلها التدخلات الدوليه دير فيها ما بغا. راه انا هنا كمسؤول باش نخدم المواطن ماشي نخدم مصالح ديال دول اخرى. خصني نخدم المواطن. ما تتهمنيش الدوله الاخرى نشتغل معها باش نخدم المواطن. الدوله الاخرى عندي وسيله واليه باش نخدم المصلحه ديال المواطن ديالي في المغرب. حيت في التالي ملي غنشدوا على بلادنا، غنشدوا على راسنا في بلادنا، ما تبقى غير المغرب ديالنا ومغربنا وشعبنا وملكنا وحكومتنا وحنا مع بعضياتنا. ملي وقعت الجائحه ما عرفنا حد، كل واحد شد على راسه. اذا خص يكون عندنا الاستقلاليه ديالنا، وخصنا نوجدوا راسنا ماءنا ونوجدوا راسنا الضو ديالنا ونوجدوا راسنا ماكلتنا، ونديروا بحساب شنو يمكن يجيب هذا الزمان في المستقبل. رجع هادشي تيخلع، ما عرفناش شنو غادي يجي في المستقبل. خاصنا يكون عندنا استعداد واش يجي البرد ونقولوا في غضون اسابيع. نواصل. شكرا دكتور. فعلا غلاء ما عمر عشناه في المغرب. المواد الاساسيه، المواد الاستهلاكيه الاساسيه